मोहतरम सामिईन, अब मैं जलसे का रुख अपने मकसद असली की तरफ मोड़ते हुए फिर इस बज़्म को क़िराअत कुरान के अनवार व बरक़ात से मुनव्वर करने के लिए हमारे मेहमान खुसूसी मशहूर ज़माना क़ारी कुरान, इश्क़ व मोहब्बत में डूब कर सोज़ो साद के साथ क़िराअत करने वाले हज़रत क़ारी अबू बकर साहब सिमलकी दामत बरकातुहुम को मदऊ कर रहा हूँ इस शेर के साथ। इश्क को फरियाद लाजिम थी सो वो भी हो चुकी, इश्क को फरियाद लाजिम थी सो वो भी हो चुकी, अब जरा दिल थाम कर फरियाद की तासीर देख। चुनांचे क़ारी साहब को मैं बहुत अदब व एहतराम से मदऊ कर रहा हूँ कि आकर हजरत हमारे सामने क़िराअत पेश करें। हजरत फारिग होकर फिर तशरीफ लाएंगे। आप लोग मजलिस का माहौल बनाए रखें, उठने का माहौल ना बनाएं, बिल्कुल बैठे रहें। और ये बहुत अहम हिस्सा आपके सामने है, इसको मलहूज़ खातिर रखें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. ما شاء الله. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون ما شاء الله. والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون ما شاء الله. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ما شاء الله. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون ما شاء الله. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ما شاء الله. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله. ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ما شاء الله. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. ما شاء الله. ما شاء الله.
ثم أنشأناه خلقنا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. ما شاء الله. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. ما شاء الله. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين وإن لكم
نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين وإن لكم في الأنعام لعبرة. ما شاء الله ما شاء الله. نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ما شاء الله. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب وإلى ربك فارغب الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. ما شاء الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم